أمانة يا قبر ما يكون فيك حسا ولا طوب، جايك الحق صدق من غلب الزمالك معطوب. يا بوي الله الله يا زمالك الله الله، نخسر 2-1 من وادي دجلي، ده لسه صاعدين جديد لسه صاعدين جديد. امال هنعمل ايه مع الاهلي وبيراميدز والمصري؟ يعني ما تحطها يا كستي، ما جتك على شمالك ما تشوطها وتخلص، عايز تعدل على يمينك وتجيب على شمال ايه كيما هي تن رجلك وودي رايق. وانت يا فتوح اول ما نزلت سلمتم الماتش، يعني عليك يا توح عايز تروح للمنتخب، ارقص لك كده فتوح يعني شلت. انا قلت على فتوح لاعب نجس بتاع كبريات ما حدش تبع كلامي، يطلع من نقره يخش بجهجاره ناس هيشيلني الوكله ويا زمالك. وبعدين في ادم كايد، هو اسمي كايد ولا نازل كيد فيني؟ يا عيني عليك يا بنزه وعلى العقصه تحتك يا جابر يا جابر، ده انت عندك لعيب برازيل اوروبي ما بصدلوش كوره، ما بصدلوش كوره هتشلونا يا راجل. حرام عليكم طلعتونا عن شعورنا نهردي. دجلة يا دجلة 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 يا دجلة دجلة يا دجلة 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 يا دجلة، ما قلت لك يا حاج صديق ما تفرحش؟ ما قلت لك انت معاك فرقة اقوى مالها طالع بالدوري؟ قعدت تحفل امبارح، ده احنا على مين كنا نلعبوا بيراميدز، هتلاعب فرقة صاعدة جديد يا صديق وفايز عليها 1-0 تديك 2-1، ده واخد الاستحواذ منك يا صديق. مش قلت لك ما الشوطين واخدين الاستحواذ من الزمالك، معلومه احب اديها لك دني. الله ينور عليك يا الله ينور يا ما قلت لك ما تحفلش عليا يا صديق، وقلت لك انت راجل كبير، قعدت تقول لي انا متصدر، لا تكلمني لو عايزني قال مش عارف ايه تعالى لفوق، اقول لك يا صديق بلاش متصدر حد الوكني. امال ايه هو دي؟ دبي يا ساتر يا رب، جيت لي تحت ملعب. خلاص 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 هي ما فيهاش خلاص. انت الحفله عليكم النهارده يابا الصبح. يابا مين يا ده عمامكم يا ده عم الدوري؟ الزمالك مصدر حد الوكني. متصدر ايه كده كده هيمسكك المصري الماتش الجاي هيخلص عليك لا وتبقى تحت في النقاع. لما يخلص عليه ربنا يعدلك كل ماتش له ظروفه، خلي بالك. على رايك كل ماتش ولظروف. لما واخد 2 من بيراميدز انت هي المشكله يعني. عادي، ده بيراميدز دي فرقه كبيره واخده افريقيا السنه اللي فاتت. ايوه صح. انما وادي دجله دي تقول كيا عليها انت. كيا يا راجل. يا موتونا من الضحك يا خلتونا نقع من على الكراسي في القهوه من كتر الضحك. انا اقول لك على حاجه، المدرب الزمالك لازم يمشي ومدرب الاهلي لازم يمشي. لا ما احنا مشيناه خلاص. مشيناه احنا مشيناه لسه هنقولوا لا. خلاص يا باشا احنا ركبنا الطياره. امال انت فاكريه؟ خلاص بص يا صديق، خلاص اعملوا اللي انتوا عايزينه في الدور الاول، كده كده الاهلي هيرجع، واول ما يقف على رجليه هياخد الدوري حسن ويرفعه. حسن يبقى لي نهتوا مع بعضنا ننول الدوري. انا مش هتكلم تاني يا يا عم. ما خلاص هناخد حفله النهارده عليك وبعد كده نشوفوا موضوع تتكلم. ما تتكلمش يا راجل وعري. هتضرب مساحه يا راجل وعري يا راجل ابوك. امال ايه هو اللي جاي هناك؟ يا بوي يا بوي يا كيف ضربك ده يا صديق؟ كيف عندي يا الواحد هيتمزج يا صديق. هرجحولك يا زيدان هرجحولك. لا خلاص يا صديق. انا الحمد لله انهردي. الحمد لله. يا ونش عيل من درجة تانية يطردك يا ونش. ما فين يا ابو خبرات المنتخب وخبرات نادي الزمالك وخبرات الدوري ما فيش. وانت يا عم جيت عايز تلعب دوري انجليزي؟ ارقص لك يا عم جيت يا مرار الطف. هنعمل ايه الايام الجايه؟ هنعمل ايه؟ حرام عليكم، المدرب لازم يمشي وكايد وفي كام لعيب يمشي. عمر جابر هاتولنا بك من غيره يا ناس، ده شلني. الزمالك كله فيهوش لاعب 6 من لعيب اللي هو الفاروق جعفر، ابوه قادر يمشي هيلعب. يا باي يا زمالك يا باي.